واخا كان فيها التبركيك كانت حنينة مسكينة. بركة في راسهم. ما معاك باس سيدي، ما معاك باس. الله يرحمها مسكينة. وباش مات؟ غادي تكون ماتها بالفقصة. السلامات مات. الله يا ربي، الله الله يا ربي على سمعني وعلى عمر داري. الله الله يا ربي، وشكون خلاني على من نشكي وشكون سمع عمي؟ الله الله. هو كان كيسمع بعدا رقية. رقية انت باقا حية ما متيش. الحمد لله. شنو غادي الحمد لله. سحب ليا متي. حسبني النص. نقول لك الحاجة، عرفتي شنو؟ ديك النهار رقيه قالت لي راني طيبت الحريره وهي صيفط راجلها يجيب كيلو ديال التمر. عرفتي شنو جاب ليها؟ جاب لها ستيلو احمر. ويلي انا كما نقدر نعيش مع شي راجل بحال هكذا. يا اختي مسكينه. ايوا راه لاله داك الشيء علاش انا عايش معاها، وداك الشيء علاش كنحماق عليها وكنموت عليها، حيت هزه ليا بهبالي وصابره معايا. وعلى قبلها علاش مشيت درت هاد l'appareil ديال تصحيح السمع انايا. ونقول لكم واحد الحاجة اخرى، انا راه كنسمعكم كلكم دابا مزيان ونقدر نقول لكم احسن منكم كاع. وعلى سلامتك اخويا، مبروك عليك. مبروك عليك، على السلامة. وعرفتوا علاش هادشي كله؟ هادشي كله باش ما تبقاش مقلقة. اويلي على مطلقه، واش مطلقه؟ كريم ولدي نوض عيط ل Auditech. علاش الوالد؟ باش ناخذوا الماما rendez-vous باش حتى هي تركب l'appareil ديال تصحيح السمع. ايوا نديرو على شي تزغريته.